بسم الله الرحمن الرحيم. حبيبي، ترى فرق بين انك تسامح المرأة وبين انك انت تجد لها العذر. اذا اوجدت الاعذار رايح تنقلب حياتك الى دمار. لا، علمها ان اكو نظام للبيت. واحد يخبرني يقول تحول بيتي الى 5 مشاريع، واذا جت وقت لقمتي ديك العفنه، ديك الخرابيط ديك. واحد يخبرني يقول شفت له عذر مسكينه انه من هو وصلش، والله برجع يا زوج البنت. ليش؟ لان ما تبغى تجي في وقت ويمديها تطبخ ويمديها تصلح حالها لا تريد هو تأخر. شوف، تريد تحولها لأكبر.